بغيت نوريكم السبيطارات ديال اوروبا اللي كيسمحوا فيهم المغاربة والجاليه وكيمشيو للمغرب يداواو. هنا في الباب انتم كتشوفوا واش كاين شي مول الجيلي اللي نعطيو 400 ولا 1000 ريال باش يدخلنا ولا يسبقنا على عباد الله. انتم كتشوفوا، وهنا بالضبط غنديكم القاعة ديال الانتظار، la salle d'attente، غتشوفوا واش كاين شي زحام. وما ندويش على النظافة، انتم ردوا البال للنظافه، ردوا البال للحيوط، la ceinture، كل شيء، الصباغه مقشره، واش كاين شي كلاب، كاين شي مشاش، واش كاين شي واحد هنا كيدور. انتم ردوا البال مزيان ال faïence في الارض كيفاش عامل، يعني الدنيا الدواء نقية. وهنا انتم انا كندور بكم السبيطار، كنتمنى نخرج شي فرمليه شايطه كدور تمايا، ولا هازه شي كاميله، ولا شي sac ديال الماكلة ديال شي مريض، اولا شي ماجوره، اولا شي دوك السماصريه اللي كيدوروا في السبيطارات. انتم شوفوا واش حاطين الناس اللي بغى يشرب قهوة ولا يشرب قرعه ديال الماء. كنعاود نكرر لكم، شوفوا النقاوه في السبيطار. هذه هي الدخلة ديال السبيطار، انا دخلت من الجنب ولكن هذه هي الدخلة. شوفوا واش كاين شي زحامات وما بانش لي شي فرمليه، ما كاينش عندهم شي واحد الشايط في السبيطار. حنا في المغرب الفرمليه تاع الجد والخدمة ما كيديروهاش. ها انتم عاوتاني في الباب كنقلب على صحاب ال sécurité، ها انتم ما كاين حتى شي واحد. وانا راه ماشي ضد صحاب ال sécurité ولا ضد صحاب الجريات، انا ماشي كنبغيو ندلو بلادنا ولا كنبغيو نقصوا منها، هي كتجيك واحد شوية ديال الغيرة ملي كتلقى السبيطار. ها انتم الباب، اللي بغى يدخل يدخل واللي بغى يخرج يخرج، ما كاينش اللي يدوي معاك، ما كاينش اللي يتزاحم معاك، وما كاينش اللي يسولك كاع، وكل شيء مكتوب في les panneaux.